اليهود ينيكوكم. فاطمة واش يا خ ودرك كل وحده تغسل ترميها وغير ترميها يا دين الرب. فاطمة اعطيني جرو تعيشي. اش بيكم تهضروا هكذا قدام سعيه؟ قبل ما يقتلوه جاو تكتب tu parles tu meurs, tu ne parles pas tu meurs, alors dis et meurs. بصح انت قبل ما يقتلوك يغتصبوك بالواحد. عم بالك انا حبيت نلبس الحجاب بعثوا لي un élève صغير طامبوس قد صبعي باش يهددني. وش بيك انت؟ كلتهم تتكيفي؟ نتكيف. اما لا انا كان لازم تعطيني نجبد جبده مرة في حياتي. Je t'interdis de m'adresser la parole à تسمعي. وبدابور المدلقات يقعدوا في دار يماهم. عرفت راكم شادين يا نسا. شميت الريحة في الدار وكذبت عينيا. ايه شغلت بالنار، كيفت ونتكيف ومازالني نتكيف ونزيد نتكيف. Ça m'aide à supporter. الحمد لله يا ربي اللي وليدي تلقى كوارناك كيما les putains. تقدري تقوليها، بصح نفكرك بليك انا اللي طلبت طلاق. انا وليدي راجل وسيد رجال، claquer des doigts هكذايا ويجيب وحده خير منك و10 مرات خير منك. C'est pas le cas d'une divorcée. وليدك راجل. صح قبل الزواج كنت نشوفه كبير، بصح après qu'est-ce qu'il a rétréci, mais rétréci. انت يا وش داك في الجهة تاع الرجال؟ دوك ترفد الكرش. وحده ما ترفد بقدرة ربي. ياه ولا لا مريم الحضرة كيفاش رفدت؟ مريم حملت بسيدنا عيسى رسول مبعوث من عند الله. ومريم بنت زبيده كيفاش رفدت؟ خريفات باش يجهلوكم. حسيتي déjà بهذوك الحوايج؟ واش من حوايج؟ يديروا l'amour. يسموها orgasme. وبالعربية ما على باليش، جاب لي ربي ما يقولوهاش. انا حسيت العادية. وشكون المزهور؟ هبلتي مع مزهورة بعد الشهر. وحدي منتر نديرها surtout قبل ما نرقد. En fin de compte راكي normale. لا خاطر ما عنديش راجل. Même كي كنت مزوجة. بصح ما تندميش من بعد. De me faire du bien. بصح حرام اليوم القيامة. عسى اللي تقبلنا تاعنا بالشو يبعدنا حنوشة يحفروا فيها تونيلات. منين خرجتيها هادي؟ مكتوبة في القرآن. خاطر قريتي انت القرآن؟ لا بصح كاع على بالهم. ماشي مكتوبة في القرآن، مكتوبة في la Bible.